جابت حشيشة قلبي لجلكم دامي. وإلى مثواها الأخير رحلت الفنانة الفلسطينية ريم البنا ليحتضن جسدها في رحلته الأخيرة تراب وطنها فلسطين، وتغمض إغماضتها الأخيرة بعد صراع دام 9 سنوات مع مرض السرطان. موطني موطني الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يغيب أو يبيد. نجمة الناصرة شيعت في بلدتها على وقع نشيد موطني، وأقيمت مراسم الجنازة في ساحة العين بكنيسة الروم الأرثوذكس، حيث توافد مئات الفلسطينيين لإلقاء نظرة الوداع على ريم المقاومة المناضلة غزالة أمها الشاعرة زهيرة الصباغ، التي كتبت قائلة: رحلت غزالة البيضاء. يا غزالة قومي قومي، بديها تقوم من مرضها، بس هي هربت هربت لتلها الفلسطين الخضرة وين بتحب تكون. وفي جنازتها لف جثمانها بالعلم الفلسطيني، وطافت الحشود المشيعة شوارع وطرقات المدينة وصولا إلى مقبرة اللاتين، حيث وري جثمان البنا في الثرى. والشعرتين الشغل يا إمه.